جينا باش نهضروا على هذا الموضوع اللي منوض. خوتي وخواتاتي، طلعوا معنا في ال live، ال partage الله يخليكم، فضلا ليس امر. باش اليوم غادي نتاكدوا من واحد المعلومة خوتي اللي هي جيده. بغينا نتاكدوا من لحم الحصان واش حلال او لا حرام. خوتي، اللحم ديال العود واش حلال ولا حرام؟ الله يجازيكم بخير، طلعوا معايا في ال commentaire وطلعوا معايا في ال live، فضلا ليس امر. خوتي المشاهدين، خوتي المغاربه، خوتي الجزاره، خوتي المغاربه، خوتي العزازين عليا داخل الوطن، خارج الوطن. الشعار ديالنا هو الله الوطن الملك، وعاش الملك، وعاش الملك، وعاش الملك. خوتي وخواتاتي العزاز، جيتكم بواحد ال live جديد وتوحشتكم، وغير سمحوا لي اخوتي مع الدهاوي ديال سيدنا رمضان ومع الوقت والشغالات وقوة سير المدينة واجي لهنا وسير لهنا واجي لهنا. راه لا اله الا الله محمد رسول الله. هذه رسالة واضحه. الله يجازيكم بخير، partage، طلعوا معايا في ال live وديروا لنا les j'aime، les j'aime، les j'aime، les j'aime، فضلا ليس امر. خوتي، الله يعطيكم السر، واللي ما مشتركش في القناة يشترك لنا في القناه، وال partage، ال partage، ال partage. الله يجازيكم بخير اخوتي المشاهدين، الله يجازيكم بخير المواطنين المغاربة الحراره. تحية لكم خوتي العزاز. اليوم جايب لكم واحد ال live جديد. هذا ال live اللي جايب لكم جديد، بغيت نوصل الرسالة ديالي لجميع المسؤولين وجميع المغاربة باش يعرفوا واحد القضيه. بغينا نعرفوا اللحم ديال الحصان واش حلال او لا حرام. هذه هي الرسالة ديالي، واللي متفق معايا في الراي هذا وفي هذا ال live يصيفط لي في ال commentaire. الله يعطيكم السر. حنا بغينا غير نتاكدوا. حنا خويا ناكلوا غير اللحم ديال الحصان، غير اللحم د العود، اللحم د العود ناكلوه اخويا، راه كافينا تبارك الله. راه كاين الخيول، كاين لي اسطنبولات على الجداد عندنا. نذبحوا اخويا غير العود اخويا، غير العود اخويا. وحنا المغاربة معروفين اخوتي بالجودة والكرم، واش نقول، الجود والكرم والاحترام. خوتي المغاربه، ال partage، الله يعطيكم الرضا والسر. خوتي وخواتاتي، اللي بغيت نوصل لبعض شي وحدين اللي تيبقاو يهضروا على دوك الابقار اللي جاو من هولندا، هذوك الابقار ما فيهمش الجوده، ما فيهمش الجوده. حنا المغاربة معروفين تيبغيو الجودة العالية في اللحوم. خوتي وخواتاتي، والجزاره ديالنا تبارك الله عليهم، والمغاربة ديالنا تبارك الله عليهم. خوتي، الله يعطيكم الرضا، دعمونا في هذه القناه، فضلا ليس امر. الله يعطيكم الرضا. واش اللحم ديال العود واش حلال ولا حرام؟ هذه هي الرسالة ديالي اللي بغيت نوصل. حتى العود اللحم ديالو تنشوفوا بعض المارشيات، ال marché les centrales اللي كاينين في المغرب، كاينه، حنا كاين اللحم العود وتيقولوا حلال. ولكن حنا بغينا نشوفوا المشاهدين العزاز ديالنا هما اللي غيعطيونا البصمة ويعطيونا les j'aime وال partage، فضلا ليس امر. الا بغيتوا تدعموا خوكم ناصر الطلياني، الله يخليكم، الدعم دعم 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 دعم، الله يكبر بكم دعم. شكرا لكم اخوتي وخواتاتي على les j'aime وعلى كتبوا لي في ال commentaire وطلعوا مع اخوكم ناصر. الله يعطيكم الرضا. وجيتكم في واحد الوقيته ديال، شنقول لكم اخوتي، راكم دابا حاليا في الوقيته ديال الفطور قريبه تودن. ولكن حنا هاد الضجة اللي واقعه على اللحوم الحمراء، حنا المواطنين، حنا تنعرفوا المواطن مسكين، البعض ماشي كل شيء. حنا لا اله الا الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، ضعفاء تحت الله. وحنا ما نكرهوش هاد الزيادة تنقص، ما يبقاوش هاد الزيادة في الاسعار، ينقصوا ويراعيو. والمواطن راه تيقلب على الجوده، ما تيقلبش على شي حاجة اللي هي اللي ما مراعياش في المراعي عندنا في البلاد ديالنا. وهذا الشيء دابا اخوتي وخواتاتي، والله العظيم تحية لكم اخوتي المغاربه، واللي دار j'aime و partage شكرا ليه. المهم حنا تعرفوا الحصان بعدا اصلا، اللحم ديال العود ولا كفته ديال العود، باش نقول لكم نيشان، فيها واحد الجودة وفيها واحد الفيتامين وتتمتز بواحد بالنسبة للناس الامراض اللي مراضين مساكن. اللحم العود راه مزيان له، تيقوي القلب وتيعطي المناعة قويه، وبزاف ديال الحوايج كاين في المنفعة ديال في اللحم العود. وعلاش ما ناكلوش؟ لا هو غير بغينا دابا حنا انا تنهضر اخوتي، الله يعطيكم السر والله يعطيكم الرضا المشاهدين. انا سيدي حمق وانتم بعقلكم. انا قال لك اللي تيكون تيهضر حمق واللي تيتصنت تيخصو يكون بعقلو. كاينه ولا ما كايناش؟ الله يجازيكم بخير. حنا بغينا نعرفوا من عندكم انتم المشاهدين العزاز، واش اللحم ديال العود واش حرام او واش حلال؟ الا كان حلال صيفطوا لي في ال commentaire، كتبوا لي في ال commentaire نعم ام لا. لا، الله يعطيكم الرضا. ومتنتمناو من الله، والله العظيم هي الصراحه، ما غنكذبوش على النفوس ديالنا، كاينه ازمة عالمية فعلا، ما غنكذبوش. ولكن الحمد لله تنعرفوا الوطن الحبيب ديالنا بهاد الخيرات اللي فيها، وهاد الرزق اللي في البلاد ديالنا تبارك الله، وهاد الخيرات اللي كاينه، النعم اللي كاينه في البلاد ديالنا، الصلاة على النبي عليها. خوتي، حنا دابا المغاربة غاديين على واحد ال système، واحد الطبيعة اللي ما يمكنناش غادي تجيب لنا البقر، العجل من هولندا او لا تجيب لنا من الهند. ما غن ديك اللذه، كي قالها واحد السيد في ال live، في واحد المقطع، قال لك: اخويا، الا غادي تجيبوا لنا البقر ديال هولندا اولا ديال الهند، جيبوا لنا حتى الطيابات ديالهم. دابا مساكن هاد الناس هادو المغربيات مساكن تبارك الله. من هذا المنبر تحية ديال الطيابات المغربيات ديالنا المغاربة مساكن، العيالات المغربيات ديالنا اللي تبارك الله عليهم تيقوموا بواحد الطبخ رائع وجميل وفيه واحد اللمسة مغربيه. خوتي، واش دخلت عليكم بالله؟ حنا الدول الاوروبية والدول في العالم تيتمناو يجيو للمغرب باش ياكلوا الاكلة المغربيه. تنتمناو من الله هذه ما صفقاش وماشي مشروع، وهاد العجول هذه ما توافقش، وتا اللحم ديالها تيقولوا بعض الجزاره اللحم ديالها كحل، ماشي بحال اللحم ديال تبارك الله هاد العجول ديالنا تبارك الله البلدي، واللحيمه حميمره وغزاله وروعه، وحنا معروفين المغاربه. اخويا، الماكله، القصقاص، اخويا عطينا الماكله. حنا ما مبليين بتا حاجه، مبليين غير بالزرود والنشاط. ها هو شاط تمو الامانه، يدي امانته. اخوتي المغاربه، خوتي العزازين، ما تقلقوش المشاهدين وما تقلقوش المغاربة المواطنين الاحرار. الامور راه غادي تزقاد بجهد الله ورضات الوالدين، الامور غتزقاد وغتزيان. كنتمناو من المغاربة الحرار باش يصبروا، المغاربة الحرار ما يدوزوا عار. خوتي وخواتاتي، ما تدوزوش خوكم ناصر اسباس طالياني، وديروا لنا les j'aime فضلا ليس امر. الله يعطيكم الرضا، والله يخلي لكم وليداتكم وصحتكم ووالديكم في هاد العواشر، والله يعطيكم ما تتمناو، وعواشركم بركة مسعوده. من الصباح حتى لدروكا، كي قال لك انتم راكبين على الفلوكه، خلاها المراكشي. تحية للناس ديال مراكش والمغاربة من طنجه حتى للقويره، والناس ديال الريف، الناس ديال الحسيمه، الناس ديال وجده، الناس ديال كازا، الناس ديال طنجه، جميع المغاربه. وتحية احسن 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 مغاربة العالم داخل الوطن وخارج الوطن. وتنقول لكم الله يخلي لكم ميمتكم ووليداتكم والاجواج ديالكم، وتهلاو في روسكم اخوتي. ولكن اللي بغى يفتي معايا الراي ديال واش اللحم ديال العود حلال ولا حرام، يصيفط لي في ال commentaire. واللي دار j'aime شكرا ليه على قولة الله اكبر. وتحية لكم اخوتي واخواتاتي العزاز، وما نسخاش بكم. المهم غنخليكم على قولة الله اكبر. الله اكبر كبيره، رحمتك واسعة وكثيره. الله اكبر كبيره، رحمتك واسعة وكثيره. حنا تنتواجدوا في مدينة فاس ودنا اخويا المغرب. الحمد لله، غنوضوا نفرقوا الصوم. خواتاتي العزاز، تحية لكم وما غنسخاش بكم اخويا من قلب مدينة فاس. خوتي العزاز، ال partage و les j'aime فضلا ليس امر اخوتي، وتحية لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشعار ديالنا هو الله الوطن الملك. الله يشافي لنا سيدنا، الله يطولنا في عمره، وان شاء الله غتكون الامور ان شاء الله غادي تتواضع، امور غتقاد غتقاد ان شاء الله. غير صبروا اخوتي المغاربه، حنا معروفين بالكرم والجود والاحترام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.